بشيخنا ويسون ولي الله جوهر النفيس توسلي بشيخنا ويسون ولي الله جوهر النفيس إمام الأصفياء ذو الكرامة كم وكم له من العلامة بجاهي يا ربنا أجرنا من جور دارنا والعلم زدنا تقي الله تابع الطريقة وتارك الفحشاء ذو الحقيقة ثمارنا ثوابي ليقيلا الحاشد المجران قتيلا جزل إله ظالمه بالذي يجزى به الأشرار أخرى وبذي حوى علوما من لدنه ظالما خلا لربي فنال مكرما خليفة الغوث إمام الأولياء سلطانهم وشيخ كل الأدقياء دليلنا إلى الطريق الأفضل طريقة الجيلان شمس الكمل ذنوبنا يا ربنا به غفران واكشف همومنا العيوب واستران رحمانا نرحم شيخنا وكلنا عونا معينا جملا رحمن نرحم شيخنا وكلنا عونا معينا جملنا حوالنا زماننا بفقده تغيرا وقلبنا بموته تكدرا سقل له قبره برحمته أسكنه الفردوس أعلى جنتي شربت منه كاس غوث العظم يا ربي جد له كزمزم صب علينا نفحة من سرك يا شيخنا ويسودا من جندك لا بي قدرنا وعذرات بديب الأرجاء من بشرات دعا لمن أحبه وفرعه وأكرم أولاده وصنعه زمان وجد ذا فلا يدير مديحه لأنه طويل عبدنا دعا ربه فنالا فضلا من الله الذي ينال غمي وكربي ثم خطبي ربنا بشيخنا يزيل وحسبنا فاشتد بي هم فلا أفيق يا صاحب المقام زاد الليق قم واكشفا كربي يا شفيق أنا بحمدي فلا أفيق